السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الملوي هذا اللي كيجي صغير ورقيق في نفس الوقت، يعني ماشي غليظ، يعني كيجي زوين في الشكل ديالو. وانتم كما كتشوفوا كما كيبان هنا. كنتمنى لكم فرجه متعوده ان شاء الله. غادي ندوزو الطريقه ديالو. هنا كما كتشوفوا عندي تقريبا هنايا واحد هذا الكميه ديال الطحين. انا عندي 2 كيسان ديال الطحين ديال الفورس، يعني دايره واحد الكميه قليله. وغادي نزيد كاس ديال الدقيق ديال الفينو، انا بالنسبه للدقيق هذا فكتبقى الكميه على حسب كل واحد. انا هنا درت غير واحد القياس قليل صافي. سنخلطوا داك يعني الدقيق ديال البيض مع الدقيق ديال الفينو. غادي نزيد هنا واحد المعلقه صغيره ديال الحليب، وغادي نزيد شويه الملحه، وغنزيد هنا واحد المعلقه ديال السكر، وغنزيد واحد تقريبا راس معلقه ديال الخميره، وغنزيد شويه ديال معلقه ديال الزيت. صافي هنا كنضيف الماء شويه بشويه حتى غادي نجمع العجينه. وهنا غادي ندلكها مزيان، يعني غادي ناخذ هذا الوقت في الدليك. من طبيعه الحال اللي عنده العجينه راه غايديرها في العجينه تدلك. صافي غادي نخليها هنا غادي ترتاح واحد شويه. بعد هنا عندي الدقيق الفينو معنشه، وعندي شويه ديال الزيت، وعندي الزيت والزبده مخلطين. هنا بطبيعه الحال غنديرهم هنايا كراسات صغيورين، يعني انا هنا غادرسهم غير صغيورين، وهنا راه كتبقى على حسب يعني كل واحد. صافي من بعد هنا غادي نسرح العجينه مزيان حتى غادي نرققها تكون رقيقه. غندير هنا واحد شويه ديال الزبده والزيت، وغادي نرشها مع بشويه ديك الرشه ديال ما بين الدقيق ديال الفينو والنشا. صافي المهم كنطويها وكنخليها بحال ما كنسرحها بداك الشكل كما كتشوفوا. صافي غنبقى خدام بحال هكا حتى غادي نكملهم. ومن بعد ما كملتهم فغادي ناخذ الاولى، ومن بعد غادي نسرحها كما كتشوفوا بداك الشكل هكا. وصافي من بعد غادي نطويها. هنا كما كتشوفوا الطريقه ديالي، يعني كما هكا كنسرحها وكنعاود نلويها باش هكا كيعطيني دوك الثنيات هكا يعني كثار. هنا الزبده راه كندير غير واحد القياس قليل ديال الزبده باش ما يجيش ميدم. صافي هنا غنخليهم هكا حتى غنكمل. من بعد صافي غنبدا نطيب فيهم. صافي هنا كما كتشوفوا بعد ما كملتهم في التكراس ديالهم هنا صافي غنبدا نسرحهم باش غنبدا نطيب فيهم. وهنا كما كتشوفوا راه كيجيو صغيورين بزاف، فهادو اللي كيبغي هذا الملوي يكون شويه صغير. ومن طبيعه الحال هنا اللي ما كيبغيش راه غيديرهم كبارات. صافي من بعد انا كنرش واحد شويه هكا المقله، صافي كنديرهم هكا كيطيبوا حتى كيتحمروا واحد شويه. فهنا انا كنخليهم شويه كيتحمروا لانه كيعجبوني هكا ملي كيكونوا محمرين. انا اي حاجه كتجي محمره كتعجبني صراحه. صافي هكا غادي نكمل هكا حتى غادي نكملهم كلهم في الطياب. وكان هذا هو الملوي اللي كما كتشوفوا رقيق هنايا، وفي نفس الوقت كيجي هكا طايب. وكما كتشوفوا راه
يعني هكا ملا كيجي مورق. وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكان الفيديو ديالي موالي على هذا الشكل هذا. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.